صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. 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 أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا مطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشي السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث.
خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خذا كل شيء لحيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل المملكة. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا متلك الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والسناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفضل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا صانع كل اسم مسنون يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروم يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيون يا ملجأ كل مترود. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليل عند حيرتي يا غناي عند افتقاري يا ملجأي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث
يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مغلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منور القلوب، يا أنيس القلوب، يا مفرج الهموم، يا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل، يا دليل يا قبيل، يا مديل يا منيل، يا مقيل يا محيل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب، يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا عون المؤمنين، يا راحم المساكين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستان، يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب، يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا محمد، يا موكل يا ملقن، يا مبين يا محون، يا ممكن يا مزين، يا معلن يا مقسم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب، يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في سلطانه قديم، يا من هو في جلاله عظيم، يا من هو على عباده رحيم، يا من هو بكل شيء عليم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو بمن رجاؤه كريم، يا من هو في صنعه حكيم، يا من هو في حكمته لطيف، يا من هو في لطفه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث.
خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضله، يا من لا يسأل إلا عفوه، يا من لا ينذر إلا بره، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا يدوم إلا ملكه، يا من لا سلطان إلا سلطانه، يا من وسعت كل شيء رحمته، يا من سبقت رحمته غضبه، يا من أحاط بكل شيء علمه، يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا موفي العهد، يا عالم السر، يا فالك الحمد، يا رازق الأنام. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رضي يا زكي يا بريء يا قوي يا ولي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار. يا من أظهر الجميل، يا من ستر القبيح، يا من لم يؤاخذ بالجريرة، يا من لم يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا ذا النعمة السابغة، يا ذا الرحمة الواسعة، يا ذا المنة السابغة، يا ذا الحكمة البالغة، يا ذا القدرة الكاملة، يا ذا الحجة القاطعة، يا ذا الكرامة الظاهرة، يا ذا العزة الدائمة، يا ذا القوة المتينة، يا ذا العظمة المنيعة. سبحانك يا لا الغاث الغاث، خلصنا. يا بديع السماوات، يا جاعل الظلمات، يا راحم الأبرات، يا مقيل الأثرات، يا ساتر العورات، يا محيي الأموات، يا منزل الآيات، يا مضعف الحسنات، يا ماحي السيئات، يا شديد النقمات. سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث، خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر. سبحانك يا لا إله إلا أنت.
يا رب البيت الحرام، يا رب الشهر الحرام، يا رب البلد الحرام، يا رب الركن والمقام، يا رب المشعر الحرام، يا رب المسجد الحرام، يا رب حل والحرام، يا رب النور والظلام، يا رب التحية والسلام، يا رب القدرة في الأنام. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا أحكم الحاكمين، يا أعدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أطهر الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفع الشافعين، يا أكرم الأكرمين. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا زخر من لا زخر له، يا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس له، يا أمان من لا أمان له. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا رحيم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط. سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث، خلصنا من النار. يا عاصم من استعصم، يا راحم من استرحم، يا غافر من استغفر، يا ناصر من استنصر، يا حافظ من استحفظ، يا مكرم من استكرم، يا مرشد من استرشد، يا صريخ من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث من استغاث. سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث، خلصنا من النار. يا عظيم يا عزيز لا يضام، يا لطيف لا يرام، يا قيوم لا ينام، يا دائم لا يفوت، يا حي لا يموت، يا ملك لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يجهل، يا سمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد، يا شاهد يا ماجد، يا حامد يا راشد، يا باعث يا وارث، يا ضار يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا جل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب.
يا كريم الصف يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف الصون يا منفس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد سبحانك يا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا حادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا علي يا باقي سبحانك يا لا إله إلا الغاث يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء صائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء حالك إلى وجهه سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجع منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا هو سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا خير المرهوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستانسين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى يا من ينجي الهلكى يا من يشفي المرضى يا من يشفي المرضى يا من أضحك وأبكى يا من أمات وأحيا يا من خلق زوجين الذكر
الذكر والأنثى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث خلصنا من النار يا من في البر والبحر السبيل يا من في الآفاق آيات يا من في الآيات برهان يا من في الممات قدرة يا من في القبور عبرة يا من في القيامة ملك يا من في الحساب حيبة يا من في الميزان قضاء يا من في الجنة ثواب يا من في النار عقاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في عفوه يطعم الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا الغاث الغاث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا محيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير لا إله إلا أنت الغاث الغاث خلصنا من النار يا رب يا قرب من كل كريم يا حب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا رافع من كل رعوم سبحانك يا لا إله إلا الغاث الغاث خلصنا من النار يا غالب غير مغلوب يا صانع غير مسنوب يا خالق غير مخلوق يا مالك غير مملوك يا قاهر غير مقهور يا رافع غير مرفوع يا حافظ غير محفوظ يا ناصر غير منصور يا شاهد غير غائب يا قريب غير بعيد سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من عطاؤه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من عذابه عاد يا من ذكره هلو يا من فضله عميم سبحانك يا لا إله إلا
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منفذ يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا الله الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نعم الحصيب يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم القريب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم الموتى يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. يا سرور العارفين يا منى المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المذلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفس عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا الغوث يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السهار والقفار يا رب البرار والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلان والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من انقذف يا من انكفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمة يا من لا تبلغ الخلائق شكرا يا من لا تدرك الأفهام جلالا يا من لا تنال الأوهام كهنا يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد قضاء يا من لا ملك إلا ملكه يا من أطاء إلا أطاء. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا من له المثل الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنة المأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهواء والفضاء، يا من له العرش والثرى، يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا إله إلا الغاث خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عتوب يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس. سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من في السماء عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من في البحار عجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدأ الخلق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفا، يا من أحسن كل شيء خلقا، يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا الغاث خلصنا من النار يا حبيب من لا حبيب له، يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا أنيس من لا أنيس له، يا راحم من لا راحم له، يا صاحب من لا صاحب له. سبحانك يا لا إله إلا الغاث. يا قافي من استكفاه، يا هادي من استهدى، يا كالي من استقلاه، يا راعي من استرعى، يا شافي من استشفاه، يا قاضي من استقضى، يا مغني من استغناه، يا موفي من استوفى، يا مقوي من استوقاه، يا ولي من استولى. سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فاطق يا راتق يا سابق يا سامع. سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يغلب الليل والنهار، يا من جعل ظلمات والأنوار، يا من خلق الظل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع عنين الواهنين،
يا من يرى بقاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطا، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم السناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من خلقني وسواني، يا من خلقني وسواني، يا من رزقني ورباني، يا من أطعمني وسقاني، يا من قربني وأدناني، يا من عصمني وكفاني، يا من حفظني وكلاني، يا من أعزني وأغناني، يا من وفقني وهداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يحلق الحق بكلماته، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرى بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا الغوث الغوث، خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا مني يا سريع يا بديع يا كبير يا قديم يا خبير يا مجيب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث. يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يموت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حي لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يحيي الموت، يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث.
خلصنا من النار يا رب. يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعاد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يراد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب العالمين. يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا ظهر اللاجين، يا مدرك الهاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو أعلم بالمهتدين. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل يا مبدئ يا معيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو أحد بلا ضد، يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو وتر بلا كيف، يا من هو قاد بلا حيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ظل، يا من هو غني بلا فقر، يا من هو ملك بلا عز، يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث. يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للناظرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه أموم للطائعين والآصين، يا من رحمته قريب من المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا الغوث. يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة البهاء، يا من الكبرياء رداء، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث
خلصنا من النار يا رب. يا ذا العرش المجيد، يا ذا القول السديد، يا ذا الفعل الرشيد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا الوعد والوعيد، يا من هو الولي الحميد، يا من هو فعال لما يريد، يا من هو قريب غير بعيد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا. يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نظير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ القبير، يا جابر العظم الكسير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا الله. يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرام، يا خالق اللوح والقلم، يا باري الذر والنسام، يا رايا ذا الباس والنقام، يا ملحم العرب والعجام، يا كاشف الضر والألم، يا عالم السر والهمام، يا رب البيت والحرام، يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل، يا قابل يا كامل، يا فاصل يا واصل، يا عادل يا غالب، يا طالب يا واهب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أنعم بالدول، يا من أكرم بالجود، يا من جاد بلطفه، يا من تعزز بقدرته، يا من قدر بحكمته، يا من حكم بالتدبير، يا من دبر بعلمه، يا من تجاوز بحلمه، يا من دنا في علوه، يا من علا في دنوه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يخلق ما يشاء، يا من يفعل ما يشاء، يا من يهدي من يشاء، يا من يضل من يشاء، يا من يعظم من يشاء، يا من يغفر لمن يشاء، يا من يعز من يشاء، يا من يضل من يشاء، يا من يصور في الأرحام ما يشاء، يا من يختص برحمته من يشاء. سبحانك يا لا إله يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لا يشرك في حكمه أحدا، يا من جعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من خلق من الماء بشرا، يا من جعل لكل شيء أمدا، يا من أحاط بكل شيء علما، يا من أحصى كل شيء عددا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث
اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا وتر يا صمد يا صرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث خلصنا من النار يا خير معروف أرد يا أفضل معبود عبد يا أجل مشكور شكر يا عز مذكور ذكر يا أعلى معمود حمد يا أقدم موجود تلب يا أرفع موصوف وصف يا أكبر مقصود قصد يا أكرم مسؤول سئل يا أشرف محبوب علم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث خلصنا من النار يا رب يا حبيب الباكين يا سيد المتمكنين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين عالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا لا إله إلا الغوث يا من علا فكهر يا من ملك فقدر يا من بطن فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تهويه الفغار يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله إلا الغاث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا باري يا داري يا باذل يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي سبحانك يا لا إله إلا الغاث خلصنا من النار يا رب يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم نعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو سبحانك يا لا إله إلا الغاث خلصنا من النار يا رب يا معين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأصفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء سبحانك يا لا إله إلا الغاث يا قافية من كل شيء
يا قائم على كل شيء، يا من لا يشبه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من لا ينقص من خزائنه شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من لا يعزب عن علمه شيء، يا من هو خبير بكل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا موتي يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصائنا، يا بارئ كل شيء وخالقه، يا قابل كل شيء وباسطه، يا مبدع كل شيء ومعيده، يا منشئ كل شيء ومقدره، يا موكن كل شيء ومحوله، يا مهي كل شيء ومميته، يا خالق كل شيء ووارثه. سبحانك يا لا الغوث، يا خير الذاكر ومذكور، يا خير الشاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير الشاهد ومشهود، يا خير الداعي ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وأنيس، يا خير صاحب وجليس، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أعطاه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو بمن استحفظه رقيب، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في إحسانه قديم، يا من هو بمن أراده عليم. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرغب يا مغلب يا معقب يا مرتب يا مخبر يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير. سبحانك يا لا الغوث الغوث
सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अल-गौस अल-गौस। खुदायंद तौफीक शब कद्र मज़न दुआए जोशन कब्र तिलावत करो। पन हाजात मुहिमात बेमार मुश्किलात मद नजर तैद अजीज़ान जानान चू शब शहादत मौलाए मुत्तक़ियान अमीरुल मोमिनीन युज़न अव्वल तरीन गोडनुक युज़न सानु खुद मज़लूम सुच मौलाए मुत्तक़ियान अमीरुल मोमिनीन। इमिस ये का हाजता आसे उलियो तवस्सुल करो मौला अमीरुल मोमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आला मुहम्मद। मौला सिनिस खदमत मजाक शख्स ईमान अरसुस करान मौला या अली अकिस मर्द सिंध खतर क्या सख्त तरीन आसान मुसीबत मौला अमीरुल मोमिनीन यह जानित तिकाज इमाम जानान अमिस क्या यसान वन ये विज मौला अमीरुल मोमिनीन ये सवाल बूज मौला अमीरुल मोमिनीन जार जार वदान गिरिया जारी करान अम पति शख्स भी करान सवाल इम अंद पिकत बेद यम असाब सवाल करान या अली अश्विन दो किस मर्द सिंध खतर क्या मुसीबत बोड़ मुसीबत आसान अम पत मौला अमीरुल मोमिनीन फरमावान अकिस मर्द सिंध खतर सु मुसीबत यमिस हमसर यमिस हमसर ब्रो कन यम सिंध हमसर ब्रो कन तजियान लाइन इमाम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब इशार करां फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा गुन ए अस्हाबो दिगे जानान चुना मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब यूं बस अमीर जनाब ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा तजियान लाइन मगर रसूल खुदा नज़ना वसीयत कर मजियाली अगर तुंदिस गरस नार थी गणन मगर तुलसून तलवार मौला अमीरुल मोमिनीन अत वसीयत पे अमल करत वुचान जनाब ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा तजियान लाइन ता आखिर उम्र इमाम अली अत मुसीबत मज योई गम योस सख्त तरीन मुसीबत मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाहु अकबर मगर यम सातन जनाब ज़हरा यम दुनिया गजान यम दुनिया नेरान हसनैन पन्न दिन फातिमा ज़हरा जनाब ज़हरा मज अत रोद क्युत जनाब ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा पन्न दिद हुंद ये जनाज तुलान एम पत मौला अमीरुल मोमिनीन वनान हसनैन मेन जनाज दिल जोई तैकिन गट मुझे अल्लाहु अकबर मगर यम सातन योई वक्त वोत मौला अमीरुल मोमिनीन सुन जनाज त्याव तैकिन मात नाम कब्रिस्तान अत अंद आवाज गजान फरियाद गजान आउज़नी गजान वुचान अख नाबीना फरियाद दीवान आउज़नी करान हसनैन अमिस नाबिनास वनान अस वंद चुक वदार दपान चुक मे आवाज यदन अख शख्सा यवान युस मे क्या नावान शानावान अगर मे कलस दूध आया अगर मे कह मुश्किल आया मे हल करान बहुत तमिस विज विज पृछान मे वन ऐ क्या नाव मगर सह विज वनित वनान कि अख दोस्तस नश समखन मगर कुनहुमी शब पे आव नु सह योर अल्लाहु अकबर कोता मुसीबत हसनैन हंद बापत यम सातन हसनैन बोजान फरियाद सटान नालाउ ज़री करान ए नाबिना
चटान दमा खुदाया मैं गई ना गुस्तगी आलमुक इमाम अमीर अल-मोमिनीन उस्मेद की खिदमत करान इम्पत हसनैन वनान दपान हसनैन बगसा मौला सिंध कब्र बेडन और ये नामी नहीवान अत मौला सिंध कब्र बेडन तशरीफ वनान इम्पत फरियाद दीवान खुदाया मैं इनशा मजाल मैं उन आख मैं उन मौला मैं ब्रू कर गसी शहीद यम दुनिया गसी बुरोज जिंद एम पद अजन ये नाबीनाती वफात करान हसनैन फरमावान इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि आज तमाम कायनात अत गमस मजर मुब्तला मुसीबत मज मुब्तला आलम तमाम कायनात यतीम गमज वले बन अतलो तो खुदा अज़्मा वसील मौला मुत्तकियार अमीर अल मोमिनीन अर्ज़ कर वस खुदाया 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 शिवी जनान मौला मुश्किल कुशा अमीर अल मोमिनीन खुदाया खुदाया अश रंग रंग मुश्किलातन मज़हना मद खुदाया साइन मुश्किलातन करासान खुदावंदा सानन गनहन कर गुजरान सानन मालन माजन सावन खतन कर दर गुजार त्यों आकिबत कत बखैर फिशार कब्र अज़ाब कब्र निजत नजात खुदावंदा यमियत उनके नज़वास मज़हन चामत कसम चीनवान अज़मत जनाब ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा सुन खुदावंदा साने बेमारन कर शफाए कामिल अता साना रूहानी जिस्मानी दादन कर बन लुत्फ कर मुक्तवा खुदावंदा मद नजर बेमार बेमारदारों इल्तिमास सुदा कर में बंदे आसियस खुदावंदा सानी बेमारन कर साथ में शफाए कामिल अता खुदावंदा इम कोमिक नौजवान मेहत सारश तक अज़हर बला खुदावंदा सानिम कोमिक नौजवान मेहत सारश तक अज़हर बला खुदावंदा जिम्मी उलमाए दीन मुज्तहिदीन आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनी आयतुल्लाह सिस्तानी व दीगर मराज निज़ाम तौबा सही सलामत खुदावंदा इमन शबर मज़मन और मज़ पन्ने नेक बंदन अता चुक करा खुदावंदा तिम मज़किर जैसे बोड़ हिस अता या मन इल्मुहु साबिक या मन वअदुहु सादिक या मन लुत्फुहु ज़ाहिर या मन अमरुहु गालिब या मन किताबुहु मुहकम या मन क़ज़ाउहु कामिल या मन कुरआनुहु मजीद या मन मुल्कुहु क़दीम या मन फ़ज़्लुहु अमीम या मन अर्शुहु अज़ीम सुब्हानक या अल्लाह الغاص خلصنا من النار يا رب يا من لا يشغل سمع عن سمع يا من لا يمنعه فعل عن فعل يا من لا يلهيه قول عن قول يا من لا يغلد سؤال عن سؤال يا من لا يحجبه شيء عن شيء يا من لا يبرمه إلهاء الملحين يا من هو غاية مراد المريدين يا من هو منتهى همم العارفين يا من هو منتهى طلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين سبحانك يا لا إله إلا الغاث يا حليما لا يعجل
يا جوادا لا يبخل، يا صادقا لا يخلف، يا وهابا لا يمل، يا قاهرا لا يغر، يا قاهرا لا يغلب، يا عظيما لا يوصف، يا عدلا لا يحيب، يا غنيا لا يفتقر، يا كبيرا لا يصغر، يا حافظا لا يغول. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم نبر قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، وفرج همومنا وغمومنا بالقرآن، واملأ قلوبنا بالقرآن. اللهم نور أبصارنا بالقرآن، اللهم اشف أمراضنا بالقرآن، اللهم اقض حوائجنا بالقرآن، اللهم احلل مشكلاتنا بالقرآن، اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا بالقرآن، اللهم اغفر لأمواتنا بالقرآن، اللهم احفظ ديننا وإيماننا بالقرآن، اللهم احفظ قائدنا الخامنئي بالقرآن، اللهم احفظ جميع علماءنا سيما آية الله السيستاني بالقرآن، اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان بالقرآن، واجعلنا من أعوانه وأنصاره بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على